الزاز اللوز يا الزاز اللوز، الكبيده ديالي، ما شاء الله تبارك الرحمن. مني لونسيت لكم promotion، والله القسم اش غنقول لكم، كاع تغديتو بكسكسو واقيلا اليوم الا انا. ما مشيتش بمره، بقيت مقاتله مع les commandes ديالكم وصور وجبد ودير، ما شاء الله. donc حبوباتي، بوشيطه في الباج طارت، ما يمكنش طارت. هادي راه غادي نعاود نكوموندي لكم عليها عاود. غير هاد الصنيديله هادي راه ما شاء الله كمية الطلب اللي فيها. انا غنلونسي فيديو اليوم باش الناس اللي غيديبلاصاو غدا النهار ديال السبت، الا جيتو ما لقيتوش قياساتكم ما يبقاش فيكم الحال. راه كاينين الناس ما كيتسناوش نهار وندير موعد باش نمشي ولا لا، مع كيشوفها كيزرب عليها. donc ال promotion تلونسات، كيقولوا ما كاين لاش ال retard. بحال دابا الاخت الكريمة مكومونديا 37، هادشي اللي غنوريكم كامل نفس اللون، 37 و 39 وخدات 38 و 40 ديالها، كاملين نفس اللوين. علاش؟ لان اختكم غزلان مني قالت ال confort وهي déjà cliente كتثق فيا ما شاء الله، عارفاني قولا وفعلا، قلت لها شي حاجة كاينه كاينه. بحال دابا هادي غنلبس انا ال sept، انا la taille ديالي هي ال huit، donc راه كتجيني ال sept صغيره. علاش كنقول لكم ال sept ما كنلبسهاش وعمرني نفكر نلبسها، حيت نمرتي انا هي ال huit. شفتوا كيفاش دايرة رجلاتي قدمي خارج، وعاد زيدوا العشية نفاخ ما شاء الله، ولكن راه واحد ال confort فيها لا يعلى عليه صراحة الله، واعره. donc استفدت معنا في la promotion، خلصت الاولى بالثمن ديالها، الثانية ناقص 50%، وخلصت الاولى ديالها والثانية ناقص 50% وزادت البوشيط ما شاء الله. نقول لها بالصحة والراحة الحبيبة ديالي.